بوكماز، أنا أعرفها جيدا، je ne sais pas واش الإخوان المستشارين مشاو زاروها ولا ما زاروهاش. أنا كنعرف فيها، أنا بت فيها، دوزت فيها يومين وبت فيها، وكنعرف الإشكالية ديال الناس تماك واش واقع. وسمحوا لي أنه اللي يمكن نقول اليوم أنه يعني الإنصات للمواطنين بالنسبة للتجربة ديال التنمية حق، يعني خصنا كنا نصنتوا للمواطنين ونشوفوا يعني الأولويات ديالهم ونفهموهم ونحاولوا نجيبوهم لأرض الواقع. وما يمكنش نقولوا أنه في بلادنا كاين شي منطقة اللي بقات معزولة من التنمية. جميع المناطق مستهم التنمية هذه السنوات الأخيرة، غير هو بشكل متفاوت، لأنه كاين إمكانيات اللي هي محدودة وكاين يعني أولويات، وكل واحد كتجيه وقته باش تعمل ليه الاستثمارات اللي خصها تكون. ماشي صعيب، لا يمكن أن واحد الوسيط سياسي باش يربح واحد سياسي آخر يمشي يهجج الناس ولا يدير ولا يدير، لا لا، هذا ليس معقول، وهذا خصو ياخذ مسؤوليته. وأنا كنقولها لك، كل واحد دار هذا الشيء وإلا غادي ياخذ مسؤوليته. حنا أمام المسؤولية وخصنا نكونوا رجال وناخذوا مسؤوليتنا. إلا بغيتي تكون président commune وتكون رئيس ديال président du conseil ولا régional ولا ديال الإقليمي أو لا هذا ولا هذا، خصك تمشي وتدافع على الناس. أما إلا بغيتي دير شي حاجة خرج من تماك وسير ديرها، ونعرفوك فين كاين ونعرفو كل واحد فين كاين. هادشي راه لا يعقل، باش نكونوا متفقين. و ماشي برامج اللي هي هادشي كله في متناول ديال الدولة وفي متناول ديال البلاد، وكل حاجة غادي تجيب وقتها وغادي يدار داكشي، ولكن الطريقة يا أخي، الطريقة هذاك استغلال سياسي.